الاناناسه زي ما هي الاناناسه كده. ايه دي يا كلونيا بتاعتي ودي بتاعتي انا القوي. بتاعتك انت احلى يا كلونيا مني. تعالى نحطها هنا ونروح ننزل نشوف بابا جاب لنا ايه تاني. يلا بابا جاب لنا ايه تاني؟ ايه تعالى ممكن بابا جاب لنا حاجه. يلا ما جابلناش حاجه حلوه يا ولاد العبيطة، أنا شايفهم بيقولوا بابا جاب لنا أناناس، وأنا بحب الأناناس قوي، عشان كده كنت مستخبلهم زي الحرامي. الله، ده إيه الفرشة الجديدة دي؟ أكيد بابا جابها. أنا عارف بابا بيحب يجيب حاجات جديدة. والله ما خدت عقلي ده. ايه الفرده يا جدعان؟ حد يشيل الفرده من عليا، حد يشيل الفرده من عليا.